11 أكتوبر. مساء الخير متابعينا على قناة التاسعة. كالعادة رونديفو نوف، الموعد يجدد معكم كل نهار من الاثنين للجمعة ابتداء من 6:30 رافقكم على مدى الساعتين، وأكيد نرجع على أبرز الأحداث والأخبار الوطنية، خاصة تعرفوا اللي برشا أخبار تجينا بعد تغيرات المشهد السياسي بعد الانتخابات الرئاسية والانتخابات التشريعية، وباش يكون واصلوا نقاشاتنا باش تكون ديما في هذا الإطار. باش يكون حاضر معنا ليلى كل من شوقي الطبيب رئيس الهيئة الوطنية لمكافحة الفساد، معز عطية الناشط بالمجتمع المدني، أميرة بوعوينة المنسقة المركزية بتونس لرابطة الناخبات التونسيات، ومهدي جلاسي عضو المكتب التنفيذي لنقابة الصحفيين. وأكيد رافقني في التحليل والنقاش كالعادة كل من نجي زعيري. مساء الخير. مساء الخير ملك. مرحبا بك. والحبيب بوعجيلة. مساء الخير. مرحبا يا حبيب. نبداو كما عودناكم بالفلاش نيوز. أكد اليوم المكلف بالإعلام بمجلس نواب الشعب حسان الفتحلي أنه رئاسة الحكومة أحالت مشروع قانون المالية لسنة 2020 إلى البرلمان في الأجالة الدستورية المنصوص عليها في الفصل 66 اللي يوجب تقديمها إلى المجلس في أجل أقصى 15 أكتوبر ويصادق عليه في أجل أقصى 10 ديسمبر. ورجح الفتحلي أنه المجلس التشريعي الجديد هو اللي باش ينظر في مشروع قانون المالية وميزانية الدولة سنة 2020، وأنه حكومة يوسف الشاهد هي من ستقدم المشروع أمام البرلمان وستدافع عن توجهاتها، وليس الحكومة الجديدة المنبثقة عن الانتخابات التشريعية الأخيرة. نواصلوا في نفس الإطار، لكن المرة هذه مع تصريحات الخبير الاقتصادي عز الدين السعيدان اللي رجح أن اللجوء إلى ميزانية تكميلية بعد المصادقة على مشروع ميزانية الدولة لسنة 2020 باش يكون هذا هو الاتجاه. وأضاف أنه ميزانية الدولة ومنذ 2011 أصبحت مجرد أرقام تقديرية ويتم في أغلب الأحيان اللجوء إلى ميزانيات تكميلية. جديد راهو مش يكون عنده أي وقت باش ينظر ويناقش هذه الميزانيه كما ينبغي، ورئيس الجمهوريه الجديد ملزم ايضا باش يوقع عليها كما هي. حقيقه الميزانيه ما عادش عندها نفس المصداقيه، ولان كل سنه نعرفوا بها نعملوا ميزانيه وبعدين نعملوا ميزانيه تكميليه وانتهى الامر. نعرفوا الارقام النهائيه الحقيقه هي ماهيش اللي موجوده في الميزانيه، لكن هي اللي موجوده في الميزانيه التكميليه، وعنها عباره على انه نشتغلوا طول السنه بميزانيه تقديريه فقط لا اكثر ولا اقل. نتوقفوا عند المسألة هذه، مشروع قانون المالية 2020 أنا طلعت عليه بصفة برقية. يمكن الخطوط العريضة نجي الزعيري بالنسبة للمسألة هذه أنه أبرز ما يقترحه هو إحداث صنف جديد من المراجعة الجبائية تسمى بالمراجعة المحدودة، تبسيط الإجراءات الجبائية، وأيضا إمكانية إقرار الوسائل الإلكترونية كإجراء لتسجيل العقود ومواصلة الإصلاح الجبائي. أيضا تقريبا هذه هي العنوان أو العناوين الكبرى بالنسبة للمشروع الجديد. صحيح، هو إلى جانب إجراءات أخرى تم على سبيل المثال شركة الفولاذ يعني بالتخفيض في ما يسمى بمعلوم تصدير الخردة في حدود كميات معينة، فما إجراءات أخرى عندها طابع اجتماعي، فما حتى صندوق خاص للعدالة باش يتم معناها بعثه خلال السنة القادمة، باش الصندوق هذا باش يهتم بالبنية التحتية للمحاكم الموزعة على كامل تراب الجمهورية، واللي معناها حالتها يعني بعض المحاكم حالتها يعني سيئة للغاية. حبيت نرجع على الأجال اللي يتحدث عليها المكلف بالإعلام في لمجلس نواب الشعب. هو يعني قانون المالية باش يقدم رئيس الحكومة الحالي اللي هو يوسف الشاهد، هذا طبيعي جدا، لأنه احنا من يعني تشكيل الحكومة وأداء اليمين وهذا كل راهو ماهوش باش يتم قبل 15 أكتوبر باش نبداو واضحين. هو غدو الإعلان عن النتائج النهائية للانتخابات الرئاسية، يعني رئيس الجمهورية منتظر أنه بداية الأسبوع القادم أو أواسط الأسبوع القادم باش يؤدي اليمين أمام مجلس النواب القديم مش الجديد. ونزيدوا نأكدوا في النقطة هذه أنه نبيل القروي أكد أنه لن يتقدم بتعود، وقدم مرة أخرى تهنئة لقيس سعيد. بالضبط. وبعد الإعلان عن النتائج النهائية هيئة الانتخابات تبعث مكتوب إلى مكتب مجلس النواب يعني تعلمها رسميا بالنتائج، ومكتب مجلس النواب يستدعي
التشكيلة القديمة، معناها المجلس النواب القديم، ويحدد جلسة لأداء اليمين، يجي الرئيس الجديد قيس سعيد ويؤدي اليمين، ثم تبدأ من بعد الماكينة تدور فيما يتعلق بمناقشة قانون المالية، لأنه قانون المالية 2020 أعدته الحكومة الحالية اللي هو حكومة يوسف الشاهد، والميزانية 2020 أيضا ميزانية 2020 منتظر أنها باش تعرض على النواب الجدد. الكلام اللي قاله الخبير الاقتصادي عز الدين سعيدان صحيح في جانب كبير منه، لأنه النواب الجدد ماهوش لقاو الوقت لمناقشة ويعني قراءة دبار الساعة قانون المالية بكل أحكامه وفصوله وقراءة كل أبواب الميزانية. على كل هو احنا فيما يتعلق بقانون المالية تعودنا كل عام تقريبا نعمل قانون مالية تكميلي. لكن بالنسبة للميزانية راهو تعرف الميزانية محكومة بأجال مضبوطة ومحددة، يلزم قبل 10 ديسمبر تتم المصادقة على الميزانية، 31 ديسمبر يلزم الميزانية تكون مختومة ويختمها رئيس الجمهورية، ونهار 1 جانفي يلزم الاعتمادات الكل تتصرف إلى مختلف الوزارات. يبقى هل ستكون سابقة أنه مش نعملوا ميزانية تكميلية على خاطر النواب الجدد ما هوش باش يلقاو الوقت الاطلاع يعني بما يكفي على الميزانية هذه؟ يعني أنا نتوقع أنه ربما النواب يطالبوا بميزانية تكميلية. بوركوا با؟ حبيب، يمكن الأنظار تتجه برشا ديما في الوقت هذا من كل عام إلى المناقشات داخل مجلس نواب الشعب بالنسبة للميزانية اللي هي تحدد الملامح الاقتصادية الكبرى بالنسبة للبلاد وبالنسبة للوزارات الكل والمؤسسات العمومية. ممكن أكثر عنوان يرجعوا أكثر عنوان حتى في نقاشاتنا في البلاتوات مع الخبراء الاقتصاديين هي الإصلاحات الكبرى، خاصة فيما يتعلق بالمؤسسات العمومية. وهوني فقط نحب نشير أنه البعض ينادي حاليا برئيس الجمهورية المنتخب الجديد قيس سعيد إلى إعداد وثيقة قرطاج 3 تعنى بالإصلاحات الكبرى اللي باش تكون بمثابة الحزام السياسي من خلال توفير المناخ خلينا نقولوا سياسي لازم لتنفيذ الإصلاحات الكبرى في المؤسسات العمومية اللي نحكيوا عليها. صحيح. شوف، هو إذا كان ناخذه بالنسبة للآجال يعني كي نقولوا 10 ديسمبر يلزم المصادقة، يلزم المجلس يصادق على الميزانية لأنه هذه مسألة إجرائية معناها وضرورية، فإنه تقريبا المجلس سينصب في حدود أواخر شهر نوفمبر. إذا النواب الجدد لن يكونوا مطلعين بطبيعة الحال على هذه الميزانية بالشكل الكافي، وبالتالي باش تتم العملية بشكل إجرائي روتيني. خلينا قانونيا تكون عندنا الميزانية متاعنا والإدارة تخدم على روحها عبر مصادقة مجلس النواب عليه. بطبيعة الحال بعد سيكون هناك ضرورة لأنه نتكلم على ميزانية تكميلية، ولكن ما يجب الإشارة إليه هو أنه عندنا سنوات في الحقيقة الميزانيات أصبحت تعد بشكل إداري، يعني أصبحوا الإداريين عموما هم المتكفلين بإعداد الميزانية، وفي كثير من الأحيان لا يؤخذ بعين الاعتبار يعني الواقع السياسي والواقع الاجتماعي، لأنه الإداري في آخر الأمر يتصرف بشكل إجرائي. وإحنا اليوم في اللحظة الانتخابية الفارقة هذه محتاجين فعلا إلى أنه أولا الساعة نولي ونصيغ ميزانياتنا من خلال استحقاقاتنا الاجتماعية والاقتصادية بعقلية السياسي اللي يحب يبني مشروع كبير. وثانيا يجب أن يكون النقاش على الميزانية هو جوهر النقاش السياسي في البلاد، لأنه احنا اللحظة أصبحت الآن لحظة اقتصادية واجتماعية، طلبات الشعب واضحة معنا عناوينها اقتصادية واجتماعية. تجاوزنا فترة خلينا نقولوا معناها ترسيخ الديمقراطية، فترة الصراع الثقافي، والآن أصبحت الاستحقاقات اقتصادية واجتماعية. هنا السؤال الذي يجب أن يطرح على السياسيين: إلى متى لا نستطيع كتوانسة أن نصوغ عناوين المشروع الوطني متاعنا الجديد؟ اليوم الناس وقت اللي تبرمج الشعوب اللي نهضت، الدول اللي نهضت واللي حققت معناها تقدمها واللي صعدت في ظلها النظام العالمي الجديد، هي الدول اللي قررت على 15 و20 سنة جملة من المخططات الكبرى. لا تراك تحدثوا على تركيا 2024 بداوها من أوائل 2000
من أوائل 2000 وهما يصوغوا في الملامح الكبرى لتركيا 2024. الناس تتحدث على روسيا في 2035، الناس تتكلم على ماليزيا في 2050. السياسات المؤقتة بتاع عامين 3 بالضبط. علينا أن نقرر الآن إذا كان ثم بالحق نقاش جدي للطبقة السياسية، إذا كان الطبقة السياسية هذه تحب تبني مشروع تونس الحقيقية وتحب تكون بالفعل صانعة لمشروع وطني جديد أصبح ضروري، معنى المشروع الوطني الجديد، فعلينا أن نتكلم على تونس المستقبل، تونس 2034، تونس 2035، ثم بعد ذلك يصبح معناها دورنا، ونحن عندنا الأهداف الكبرى الملامح الكبرى، يولي دور السياسيين أنهم يحينوا هذاك الواحد. تونس بعد عامين، تونس بعد 5 سنين، تونس بعد 6 سنين. لكن هذا ما ينجم يتم، يعني حتى السياسات الكبرى خلينا نحكي ممكن على المستوى الاقتصادي، لأنه الأولويات اقتصادية بحتة حاليا. الاستثمارات الكبرى، المشاريع الكبرى، المخططات الاقتصادية الكبرى اللي تحكي عليها ما تنجمش تكون إلا ما نربحوا رهان الاستقرار السياسي. وهذا هو يمشي يعني اون باراليل بالتوازي مع بعضه، ما تنجمش تحكي على هذا من غير ما تحقق هذا، وهذا الرهان الأول اللي ينتظر السياسيين والنخبة السياسية. أنا نعتبر أن الرسالة اللي وجهها الشعب التونسي في حدود 3 ملايين وقت اللي انتخب شخص معين، قيس سعيد يا سيدي خلينا نقولوا، بدا يقول للطبقة السياسية رانا والشعب التونسي متوحد على حاجات، ثم نقاط إجماع، وهي أنه يحب تونس المستقبلية، يحب تونس المستقبل تتبناه، يحب تونس الغد تتبناه، وهذا مش صعيب ياسر. وراه تونس 2004 شو اسمه تونس 2029 ولا تونس 2034 راهو مش بالضرورة كان مشاريع اقتصادية كبرى. يا ودي عندنا التعليم اللي لازمنا توا نقولوا شنو الجيل اللي نحبوا نخرجوه بعد 20 سنة، كيفاش يكون الإنسان التونسي. هي الإصلاحات على جميع المستويات لازمها تبدا الثقافه، يعني كيفاش شنو هي القيم اللي فعندنا مشاريع كبرى، شوانط كبرى. يلزمنا نخمموا في تونس الكبيره، تونس اللي باش تكون بعد 10 و15 و20 سنه قادره يكون عندها مكانه في عالم متحول. هو يقال انه اول الغيث قطره، واحنا بدينا نحكي ممكن ما بعد الانتخابات وممكن المؤشرات الايجابيه خلينا نشوفوها، خاصه اللي نتلقاوها من الخارج ومن المنظمات الماليه او المؤسسات الماليه العالميه. باش خلي لك الكلمه ناجي قبل ذلك. هوني الاشاره او المؤشر يجينا مؤشر ايجابي يجينا من صندوق النقد الدولي اللي يتوقع ضمن تقرير صادر عنه حول الافاق الاقتصاديه العالميه في 2019 يتوقع نمو ب 1.5% لتونس في 2019 وب 2.4% في 2020 وب 4.4% في 2024. ديما نحكي على تونس. تشير توقعات الصندوق ايضا الى تحول معدلات التضخم خلال الفترة ذاتها من 6.6% خلال السنة الحالية إلى 5.4% في 2020 ليصل إلى حدود 4% في 2024. وفيما يتعلق بالميزان الجاري أو التجاري يتوقع الصندوق أنه تتمكن تونس من التحكم في العجز خلال السنوات القادمة باش يمر من 10.4% في 2019 إلى 9.4% في 2020 ويصل إلى حدود 5.7% في 2024. هو في العادة ما نحبش نعطي برشا أرقام باش ما نضيعش المشاهد ناجي الزيري، لكن أرقام كي تكون صادرة عن صندوق النقد الدولي وتمشي في الاتجاه وفي المنحى التصاعدي الإيجابي ما يسالش كي نذكروها وما يسالش كي نفصلوها، لكن هي مؤشرات إيجابية صحيح، توقعات إيجابية صحيح من هوني ل 2024، لكن كيف يمكن الوصول إليها وتحقيقها وما تبقاش مجرد حبر على ورق؟ هو تحقيقها ممكن. شوف ما هو إيجابي ملاك، هو احنا نحكيو على الاستقرار السياسي. تونس تعدات بتقريبا هالمرحلة المحطة المفصلية بين يعني بين نظام سياسي ونظام سياسي آخر، بين جيل سياسي مشى وجيل سياسي باش ياخذ عليه المشعل. الانتخابات المسار الانتخابي تعدى يعني في تقريبا تعدى سلامات، والانتخابات يعني أعطت مؤشر إيجابي جدا. نحكي على الخارج خاطر لأنه كي تحل تقارير مش حتى صندوق النقد الدولي، تقارير البنك الدولي وتقارير اللي يصدرها الاتحاد الأوروبي وكبار المانحين الدوليين يتحدثوا على شرط توفر الاستقرار السياسي. بالضبط. احنا ما هو إيجابي أن تونس ما
مانيش مقبلين على أزمة سياسية كبيرة بالمفهوم المتعارف عليه. ثم شوية مشاكل بتصير في مستوى تشكيل الحكومة، هذا تعودنا عليه، والسياسيين تعودوا على هاك المفاوضات، وش تعطيني وش نعطيك. دونك الأرقام صندوق النقد الدولي تتحدث على 2024، بقى في 2019 أنا قدامي توا تقرير البنك الدولي أيضا اللي يقول احنا مش نكمل 2019 بنسبة نمو أقل شوية من 2%. ويقول الرولونس معناها الانتعاشة باش تصير مع حلول ربما منتصف 2020، لأنه يقول فما تحسن متوقع في باش يدخل حق الغاز نوارة في الانتاج، طور الانتاج، دونك باش يعطي دفع آخر. يتحدث على معناها تراجع متوقع حتى في نسبة التضخم اللي نذكر وصلت 2018 إلى حدود 7.8%، اليوم تحت 6.7%. عجز الميزانية المتوقع في حدود 5.3%. قانون المالية يقول احنا مش نكملوا 2019 ب 3.9%، دونك في مستوى العجز الميزانية. هذه مؤشرات إيجابية. شو المطلوب اليوم؟ حبيب تحدث على المخططات الكبرى ويلزمها تعمل، والإداريين هم اللي يعملوا الميزانية. مش كالإداريين فقط حبيب يعملوا الميزانية. الميزانية توضع حسب أهداف معينة ترسم على سنة، قبل كانت معناها ترسم على 5 سنوات قادمة. والدول كما تركيا اللي ترسم مخططاتها على 10 سنين و20 سنة ربما القدام، دول تشهد استقرار، ما فيهاش ما تعدتش بمراحل انتقالية. احنا توا وحتى في بعض الدول الأوروبية الميزانيات تتعمل احيانا حتى على 6 شهور، لانه عندك سوق نفط متقلبه، وعندك اسعار محروقات يعني طالعه هابطه، وسعر البرميل كل مره تشوف كيفاش الكوب نتاعو تبدا مره طالعه مره هابطه، والدينار مربوط بسعر العمله. دونك الميزانيات عندنا تتعمل على عام، وربما نجيو في نصف العام نعملوا قانون ماليه تكميلي او ربما ميزانيه تكميليه. لكن هذا نسب النمو هذه اللي يحكي عليها صندوق النقد الدولي، يعني خذيت اكزامبل نسب النمو يحكي على 4.4% بالنسبه ل 2024. ما نجموش نخلطوا لها غير سياسات كبرى واصلاحات خاصه في جميع الجوانب، ونبداوها حتى على مستوى الحوكمه والاداره التونسيه من غادي المنطلق. هي اولا الساعه توقعات، وبالتالي معناها لما يحط صندوق النقد الدولي هذه التوقعات يفترض شروط، يعني يقول اذا بقي الوضع كما كذا وكذا وكذا باش نحققوا النسبه هذه. ثانيا علينا ان نعترف بانه نمو وتقدم في النمو سلحفاتي جدا، يعني بصراحه لا يستجيب معناها لمجمل التحديات الاجتماعيه والاقتصاديه للشعب التونسي. يعني من 2019 الى 2024 سنتقدم بما اقل من 3 نقاط، شويه بالنسبه للطلبات الاساسيه للشعب التونسي. اليوم الناس تتكلم على نسب نمو برقمين، معناها احنا على كل حال طموحنا انه في 2024 نكونوا في 4.4، يعني ما وصلناش لل5 متاعنا اللي كنا نعملوا فيها في الظروف العاديه. ثم مشكل حقيقي التضخم ايضا اللي هو العنوان الرئيسي لمعاناه المواطن، معناها من 6.6% باش نوصلوا في 24 الى 4%، معناها حكايه نتاع نقطتين. فثم مشكل زعما ما نجموش نحلموا انه نجموا نعملوا خطوات عملاقه. ممكن يتكلموا الناس على الاستقرار السياسي. بالله الاستقرار السياسي امام شعب كما هذا، شعب تونسي شعب مسالم جدا، شعب طيب، شعب صبور. كي يتغشش مشى للصندوق عقب احزاب وصوت في رئاسيه. معناها حتى الاحتقان الاجتماعي والانتفاضات والتعطيل وكذا ما كانتش كبيره، وبسرعه تشعل شويه في الشتاء معناها في بعض مناطق معينه اذا هذا شعب مسهل برشا على السياسيين. انا نتصور ثم زوز اطراف يتحملوا مسؤوليه كبرى. معناها الطرف الاول هو الاطراف السياسيه
واعني بذلك الاطراف الاجتماعيه، الاطراف السياسيه والاجتماعيه اللي ما نجمتش تلقى ديل مع بعضها، ما نجمتش تلقى توافق مع بعضها يليق بانتظارات هذا الشعب. الشعب يقول لهم توافقوا يزينا من القضايا الصغرى، ناقشوا على قضايا الكبرى. الرساله اللي اعطاها لهم الناخب في الصندوق في الانتخابات هذه ويبنيوا عليها. هذا اولا. ثانيا ملاك، ويلزمنا نقولوا الكلام هذايا، رجال المال والاعمال. انا استطيع ان اقول للاسف، انا ما نحبش معناها نسبوا رجال المال والاعمال، ولكن رجال المال والاعمال اللي عندنا ما زالوا حقيقه ما ارتقاوش الى ما نحلم به البرجوازيه الوطنيه، راس مال الوطني اللي مستعد باش يضحي مع الشعب التونسي. ولو انه ثم برشا مستعدين وبرشا ابداوا استعدادهم، لكن يتشكاو زاده، يتشكاو برشا من اجراءات معقده، يتشكاو من انه على واحنا شفناها على مستوى الاداره، على مستوى هذا الكل تعطلهم. حتى اللي عنده بروجي باش يحطوا ولا كبار المالكين للمال وكبار الفاعلين في مجال الاعمال بصراحه كبارهم، انا لا اتحدث على المتوسطين والضعاف والصغار اللي قاعدين ياكلوا في العصا. هم حاجه لهم البلاد توا، هم الكبار المتوسطين للصغار. انا نتصور انه تونس لن تنهض الا الساعه باش تحمل الطبقه السياسيه والاجتماعيه مسؤوليتها، ورجال المال والاعمال يمنوا ان تونس نجموا نتقاسموا التضحيات مع بعضنا شويه. ناجي عندك تعليق ونمر حتى ما ندخلوش في لغه السبوره الكحله اللي تخوف الناس، وصحيح الارقام تخوف شويه، راهو معناها يعني وضعنا المالي والاقتصادي راهو ماهوش مفرهد بالدرجه ربما اللي تصوروها الناس. معناها يعني كي يسوفي تعرف اللي راهو عام 2020 باش نخلصوا 11,000 مليار خدمه الدين، واللي راهو كتله الاجور باش توصل الى 19,000 مليار، وهذا كي تجمعهم تلقاهم تقريبا حوالي 30,000 مليار. يتنحاهم من الميزانيه بتاع 2020 اللي هي مقدره ب 46,000 مليار. يعني تخيل انت به. لكن هذا انت حبيب حكيت على الشعب اللي اليوم يمارس حقه في اختيار او معاقبه معناها الطبقه السياسيه عبر الصندوق، وهذا مؤشر جيد جدا وايجابي جدا ودليل على وعي ونضج الشعب التونسي. وما استجابش لكل دعوات الاحتقان رغم اللي هو وصل في حياته للتوب ولكن ما استجابش للفوضى ولا حتى شيء. قدام الضغوط الاجتماعيه يلزم اليوم الناس ترجع تخدم. ثقافة العمل ثم العمل ثم العمل، هذه كيفاش باش ترجع تدور العجلة من راهو يا ملاك. شكون معطلها؟ راهو اليوم لا ثم المؤسسات ثم حالة احتقان اجتماعي. انت تعرف معناها ثم اطراف نقابيه واجتماعيه وغيرها وحتى سياسيه. عندك ليزومبل نتاع فوسفات قفصه، شنو اللي صاير فيه؟ عندك شركه فوسفات قفصه وعندك شركه الفولاذ. يعني عندنا تقريبا الشعب مسؤول على هذا. شوف لا معنى الشعب بمعنى انه ثم هجومات نحكيو على المواطن بصفه عامه مهما كان هو نحكيو على المواطن. راهو حتى النقابيين والمنظمات الكبرى وهذا مواطن توانسه يكون الناس كلها قلت الاطراف الاجتماعيه والسياسيه تتحمل مسؤوليتها. والسياسيين يتعاركوا يا ناجي النهار كامل في قضايا جزئيه. النقابيين وربما والسياسيين يتعاركوا. هذه راهي تراكمات راهي عندها سنوات. الله عندك تقريبا 45 مؤسسه وشركه عموميه اليوم تعاني من عجز مالي، البعض منها مهدد بالافلاس. دونك الحل الوحيد يعني وهذا موكول لرئيس الجمهوريه الجديد قيس سعيد. يبدو لي نتصور يعني اول على الاقل من المبادرات الاولى يدعو الى هدنه اجتماعيه مده عام او مده عامين، خلي البلاد تريد شويه بالضبط. تنتعش شويه على الاقل، ينتعش شويه الاقتصاد الوطني وترجع الناس تخدم. نواصل اخبارنا وين قال اليوم النائب الجديد عن كتله ائتلاف الكرامه عبد اللطيف العلوي انه من غير الوارد وغير المطروح ان يكون صافي سعيد رئيسا للحكومه، واعتبر ذلك نوع من التهريج وفق تعبيره، واعتبر ايضا انه شخصيه الصافي سعيد غير مستقله حسب وصفه. اذا اختارت النهضه أن ترشح شخصية مستقلة نظيفة مشهودا لها بالكفاءة صافي سعيد مثلا جامعة أو اقترح روحه، لا هذا غير وارد وهذا غير مطروح. هذا نوع من التهريج. هذا غير وارد. نعم عليه غير وارد لأنه هو زاد شخصية وعنده ثقل سياسي معين وانتخبوه
لا هو مستقل. لا ماهوش مستقل. الناس خلفياتهم نعرفوها ومواقفهم نعرفوها. اي عنده خلفيه سياسيه ما مستقل سياسيا. ومواقفهم واصطفافاتهم تجاه في قضايا عربيه معينه وطنيه وفي مساندة الاستبداد وتمجيد الاستبداد ومواقفه من مذبحة رابعة نعرفوها ومن انقلاب السيسي نعرفوه ومواقفه من القذافي نعرفوها ومن سوريا نعرفوها. فهذا الكل لا يجعل منه شخصية مستقلة. حبيب، انطلقت النقاشات وانطلقت العرك والمعروك، ولهذا كان منتظر في تعيين رئيس الحكومة وفي تشكيل الحكومة فيما بعد. أنا نعتبر هالنقاشات هذه على الأسماء ما عندهاش وين توصل، وممكن داخلة في إطار المناورات السياسية وكهو معناها أو فلان باش يكون أو لا ثم أسامي أخرى وكل واحد يسرب أسماء. احنا قلنا اليوم أنه النقاش الحقيقي اللي يخلينا ما نقعوش في غلطة 2011 و2014 هو أن النقاش يبدأ على البيان الحكومي، على معناها العلامات الكبرى، المحطات الكبرى، البرنامج عفوا بتفاصيله وبتدقيقاته نتفق عليه والكل يتفق عليه. أنا في تقديري مش فقط القوى الانتخابية، لأنه الساحة السياسية والأوزان في البلاد ما هيش فقط وزنك الانتخابي. صحيح أنت أولا الساعة الأوزان الانتخابية في البرلمان تبدو متقاربة إلى درجة أنه اليوم ما نجموش نتحدثوا على حزب عظيم كبير عنده تيار شعبي كبير وراه، بالتالي يستطيع أن يفرض البرنامج والأسماء التي يريدها بمن فيها حركة النهضة. معناها صعيب ياسر أنها تتصرف بهذا الشكل، لأنه شفنا نتائج الانتخابات ونسبة المشاركة. دونك المطروح أساسا أنه الناس تخلي الأسامي توا على شيرة ويتفاهموا الفاعلين الكبار سواء من الأحزاب التي انتخبت في البرلمان أو المنظمتين الكبيرتين زاد عندهم دورهم. احنا قادمين على تحديات اقتصادية ولا نتفاهموا على العناوين الكبرى على ال5 سنين هذه، برامجنا نفصلوها، ناخذوا قرطاج 2، نعملوا قرطاج 3، نعملوا أي حاجة، أما نبداو نناقشوا على البرنامج وبعد توجيه الأسماء. أما باش يضيع الحديث وتتوتر الأجواء حتى بين الأحزاب على خاطر أسامي، معناها نخسروا بعضنا على خاطر اسم أنت هكا حلمت في الليل باش تقول عليه. مش هذا كل طرف بدا يعطي في الأسماء. اليوم بركة 3 أسماء، أما هي مش اليوم بركة لكن قاعدة تتداول في الساحة السياسية أنها ممكن تقول لها رئاسة الحكومة عن قريب. هو المسلسل هذايا توها الميركاتو ولا البورصة هذيا معناها السياسية مش تقعد من هنا حتى نهار السبت، حتى لين حركة النهضة تكمل اجتماع مجلس الشورى نتاعها دونك ويخرج معناها شيخ الحركة ويقول راهو معناها احنا مقترحين فلان الفلاني دونك لرئاسة الحكومة. اما راهو كما قال حبيب المشكل توا ديما قعدنا ندوروا فك الحلقة الصغيرة المفرغة، شكون رئيس الحكومة واسماء تجبد ما نعرفش منين. انا ساعة نسمع اسم ونقول منين جابوه، معناها جابوه من الماضي، معناها حتى الماضي البعيد. الناس تحكي حتى على وزراء قبل 14 جانفي، معناها بعض اسماء يعني يظهر لي يبدو لي إذا كان مش يكملوا هكا على الأطراف السياسية أو في برلمان اللي أنا سميته برلمان الأقليات، لأنه نتائج الانتخابات ما أعطتش معناها كتلة كبيرة حزب معناها فائز بالأغلبية المطلقة، هو توازن ضعف معناها جوستومون. في برلمان الأقليات راهو ما عندهمش برشا وقت، راهو بعد ما يؤدي رئيس جمهورية الأمير مقبلين على مع مواعيد مهمة جدا، وينساو اللي راهو حتى توزيع المسؤوليات داخل مجلس النواب، معناها انتخاب رئيس ونائب اول ونائب ثاني معقد جدا وياخذ برشا وقت، وتشكيل اللجان، ويلزمك معناها حسب الفصل 60 من الدستور لازمك تعطي رئاسه الماليه للمعارضه. واحنا اليوم راهو كي تشوف المشهد ما فماش معارضه، راهو اليوم فما اقتتال حتى على تزعم المعارضه. حركه الشعب والتيار يحكيوا على تزعم المعارضه، قلب تونس يقول لك انا ساكون زعيم المعارضه، برا اش مش يفضها. دونك يبدو لي شيء من التعقل. يقترحون رئيس حكومه، يعيطوا رئيس جمهوريه، خلي يبداوا يشكلوا في الحكومه. تتوضح الرؤيه، نفهموا مجلس شورى حركه النهضه شنو هو القرار الاخير اللي باش يخرج به، واكيد الاسم تاع رئيس الحكومه يكون بين للعيان، ونشوفوا بعدها لي رياكسيون. نجم ما تخرجش الاسم، اتجاهه نجم ما تخرجش الاسم، تخرج المبدا، تقول مثلا سوف اختار رئيس حكومه من عندي انا، متوقع. نجم ما تخرجش الاسم. نمشيو للي صار اليوم في رادس، في محطه رادس بالضبط، تعطلت
حركة سير قطارات الأحواز الجنوبية والخطوط البعيدة اليوم الصباح بشكل كلي على مستوى المحطة هذه بعد إقدام عدد من المواطنين على غلق السكة، وقاموا بإيقاف حركة القطارات احتجاجا على تأخر القطار يوميا في القدوم في موعده، مما تسبب في تجمع أعداد كبيرة من المسافرين بشكل لا يمكن القطارات أنه تستوعبوا. من جهته أكد المكلف بالإعلام بالشركة الوطنية للسكك الحديدية التونسية حسان ميعادي أكد تعرض سائق قطار إلى الاعتداء بالعنف. على مستوى محطة طرابلس وقع تعطيل غلق الابواب من قبل الكاميرا نتاع الليسي. سائق القطار كي شاف انه اغلب الابواب مفتوحه تمسك انه ما يوصلش الرحله الا ما تسكر البيبان الكل. نهايه المطاف سائق القطار طبق القانون ومطالب بتطبيق القانون، فصارت شوشره للمواطنين كيفاش القطار تعطل. 3 قطارات معناتها في نفس المنطقه تعطلوا، سواء المتجهه نحو تونس او القادمه الى تونس. بقدر ما نحن نعتذروا للساده المواطنين على التعطيل اللي صار لهم ملزوم، فانه الشركه تندد بالعنف اللي صار على سائق القطار اللي وقع الاعتداء عليه وما تقبلش العنف هذا. هي المسألة معقدة جدا نجي الزعيري، حتى كي نحاولوا نفركوا الرمان هذايا لا نجم نقولوا الطرف هذايا غلط ولا نجم نقولوا الطرف هذايا صحيح. علاش؟ الصورة كالآتي: الأسطول متقدم جدا، الشركة تقريبا فالسة أو على أبواب الإفلاس، دوكو ما عندهاش العدد الكافي من العربات ومن القطارات اللي تنجم تأمن الرحلات هذه، وتكون حتى الرحلات اللي موجودة يوميا مكتظة توصل حتى البيبان ما تنجمش تسكرها العباد تلمون يبداو أن تسافقوا بعضهم. دونك هوني يصير التأخير، المواطن تتعطل مصالحه من جهة أخرى، لا ينجم يمشي لخدمته في الوقت، لا ينجم يمشي المؤسسات نتاعو او حتى الطالب بقرايته كيف ما ينجمش يخلط لها في الوقت. هذا يخلق تونسيون بين المواطن وبين السائقين، وللاسف احنا ندوا بكل اشكال الاعتداء. لا مش على الناحيه هذه تتحل المشاكل، لكن توصل الى اللي صار اليوم في رادس. ابارامون دخلوا مجموعه من المواطنين الغاضبين مسكرين في الفاغون تاع سائق القطار وتم الاعتداء عليه بالعنف حسب ما اكدوا حسين فتح علي. هذه هي الصوره وما هيش جديده، راه اللي صار في رادس ماهوش جديد نجي، مش جديد ومش اول مره يصير، وما صارتش في شركه السكك الحديديه، صارت في حتى في شركه نقل الحافلات وتصير في المترو، وتقريب يكاد يكون هالمشهد هذا يكاد يكون يومي. مو تسمع الشوفير معناها مغادي من الكابين سكر الباب بالضبط. والناس شوف انا كنت اسمح لي انا مش نختلف معاك في تفضل. انت ما حبيتش معناها ما تقول شكون الطرف الغالب. انا سانحاز للناس. علاش؟ لانه فما ظاهره مرضيه مزمنه، مساش خلي يسبوني النقابه نتاع الشيمينو، ثم ظاهره مزمنه والله العظيم. هي راهي بسيطه ياسر. ايش طالبين الناس؟ طالبين الترين ويجي في الوقت، وحقهم راه طبعا حقهم، مش حقهم، طالبين ويجي في الوقت. به حكايه التاخير راهي ماهيش جديده، ديما اوصل لا طالبين ترينو كيما التي جي في نتاع ما نعرفش انا نتاع باريس ولا نتاع بلجيكا ولا الله غالب. عارفين الناس توا التوانسه فاهمين اللي ما نجموش نوصلوا توا للحكايه للترينوات هذا بالمستوى هذا. طالبين ترينوات وكيران ومتروات يجيو في الوقت، يهديكم ربي يجيو في الوقت. الناس معناها مصالحهم مربوطه ومصالحهم وخدمهم وابنائهم وقرايه اولادهم مربوطه بالوقت. شنو اللي صار؟ الترينو جاء في معناها متاخر بعض، معناها بشكل متاخر، ما عرفتش قداش نسبه التاخير، لكن ناس تقلقوا طلعوا لانه صار تجمع كبير، تلموا العباد طلعوا في الترينو، ثم باب ما تسكرش. سائق القطار شد صحيح قال مانيش ماشي الا ما يسكروا البيبان وهذه معناها اجراءات امنيه وكذا. باهي عنده حق، هو طبق في القانون، هو طبق القانون، لكن انا ضد الاعتداء على اي كان. لما الاعتداء على السائق هذا مدان قطعيا، لكن الشركه اليوم مطالبه ويهديكم ربي راو احترموا الناس. ما يسالش الترين واللي يجي في الوقت راهو ما يقلقش، اما اللي يوخر على الوقت نتاعو
راهو يقلق. هو فقط نذكر اللي بعد الاحتجاجات وحاله الاحتقان اللي صارت مش فقط في محطه رادس لكن انتقلت حتى الاحتجاجات والغضب الى محطه برشلونه. افكتيفمون تم برمجه قطار اضافي على خط احوال تونس الجنوبيه ينطلق من محطه رادس ويمشي لمحطه تونس ويتوقف تقريبا في جميع المحطات ابتداء من يوم غد الخميس. لا هو الوضع نتاع السان سي اف تي معناها وضع اصبح بالفعل معناها منذر بالقلق يعني، والناس متقلقه. النقل الحديدي اللي احنا كنا رواد فيه في منطقه المغرب العربي احنا توا اصبحنا متخلفين يعني. المغرب الان تي جي في معناها قريبا سيتم اطلاقه من الرباط طنجه يظهر لي معناها بشكل معناها مثير للانتباه. اللي بين قوسين لسان سي اف تي كانت تقري، كانت مدرسه للتكوين صحيح. بالنسبه صحيح. للحديديين في منطقه المغرب العربي، الجزائر والمغرب كانوا ياخذوا نعم كانوا ياخذوا في التجربه من تونس. ولكن طبعا هذه الوضع المؤسسات العموميه بتاعنا اليوم الغضب بطبيعه الحال كان مربوط بحكايه انه الباب ما تسكرش، دونك انا ما ننطلقش، والمواطنين يطالبوا بالكوندكتور باش ينطلق رغم اللي الباب محلول وصار عنف وكذا. انا نحب على كل حال التفاصيل هذه كان نتجاوزوها بعد، اما نحب نوجه تحيه بالحق معناها للمكلف بالاعلام حسان ميعادي. علاش اليوم نزل حسان ميعادي للناس هو ويخاطب فيها؟ هذا امر مهم. هو راه احقاقا الحق ديما هكا في بالنسبه للعمليه الاتصاليه ما يتاخرش حسن ميعادي. حسن ميعادي اولا هو ولد الاتصال دونك معناها، ثم ولد شعب، ثم هو ولد نقابي، ثم هو في الاخر هبط للناس وحكى معاه. الناس كي تحكي معاها وتعبرها وتقول لها اوكي بعيدا عن اللغه الخشبيه وسوف يجي يقول لهم صحيح عندك حق، تفسر لهم ايش وقع تمتص الغضب وتوعدهم وشنو اللي صار، وعدهم قال لهم وتعلمهم يا حبيبي راهو المعلومه بالضبط كترين باش يوخر ترجمه تقول له راهو وخر علمهم اعطيهم انفورماسيون قول لهم وبالتالي انا نعتبر ثم كوادر شبابيه معناها بالفعل في مؤسساتنا العموميه سيب لها اللعب، خليها هي تصلح، خليها تمشي تتقدم في الشوارع اليوم. مش نحكيو حتى داخل المؤسسات الكوادر الشبابيه او الشباب بصفه عامه، ممكن نحبوش نحكيو فقط في الصوره القاتمه لكن نشوفوا حتى نصف الكاس المعبي. اليوم نشوفوا حملات شبابيه نتاع نظف بلادك، حملات تقاطع في الغلاء، حملات تشجع على الاستهلاك تونسي. احنا نتمنى ان شاء الله تدوم مثل الحملات الايجابيه هذه. التصاور اللي قاعدين نشوفوا فيها على الفيسبوك شيء ينجم كان يفرحنا ومتطوعين بالضبط. وقاعده راهي مش فقط هوني في تونس العاصمه، راهي في كامل ولايات وانحاء الجمهوريه بالضبط. اما ثم حاجه يلزمنا نكونوا واعيين بها، يلزم الطبقه السياسيه توعى بها والاعلاميين يوعوا بها والناس كل توعى بها. اليوم تخلقت وضعيه نتاع مواطن يريد ان يعبر على رايه في كل شيء، قال لك ماش ساكت انا باش ندخل جا النظافه عندك مشكله في النظافه هاني هبطنا، هاي تبغى وزاره البيئه قالت لحد الجاي ما دام اطلقتوا حمله النظافه هي باش امرت البلديات باش يوفروا حاجه. اليوم يجي للنقل ثم مشكله يهبط للاداره يحكي معاه، هبطوا لنا شكون يحكي معنا، ريزمون يكون ثم شخص كما حسن ميعادي ولا غيره وعي كبير، جانب من الوعي كبير. اليوم المواطن يتكلم عنده رايه حتى على المنتوج الاعلامي اللي قاعد يتقدم، اليوم يعطي فيه راي بالضبط. اليوم يقول هذا يعجبني والبرنامج هذايا بصراحه معناها حق، وعلى كل حال رونديفو نوف اليوم حقق هو الاخبار المزيان اللي جانا جسمو الناس اعطتنا ثقتها دعمتنا بكل شيء بالتشجيع وبالنقد. اليوم الاخبار السار جانا انه رونديفو نوف جسمو البرنامج هذايا فاز بالمركز الاول ضمن استفتاء يهم اختيار افضل تغطيه الانتخابات الرئاسيه 2019 وتفوق على البقيه بنسبه 46%. كل الحظوظ وكل التوفيق ايضا لزملائنا. ما ننساوش شكرا ايضا لصفحه بيزابينغ اللي ديما تحاول تشرف لو ماكسيموم المواطن التونسي انه يعطي رايه فيه، حتى احنا زاد كيف احنا يهمنا زاد حتى كيف نقبلوا النقد باش نجموا نبنيو عليه وباش نجموا نتقدموا. تحيه لهم جميعا. كل منتوج يقدم له. تفضل نجي. ما كنت تسمح لي نحب معناها نوجه معناها تحيه كبيره للشباب اللي عملوا صفحات هذيا، وراي صفحات
بمئات الالاف. ليس ماناش نحكيو على صفحات نتاع 100 و200، فما صفحه من الصفحات وصلت تو مليون فان في الصفحه هذه. بالضبط. صفحه تستهلك تونسي، قاطع الغلاء، تعيش بالكدا. صفحه اخرى معناها معناها نظف بلادك. هذه بدايه تشكل وعي. راهو الشباب هذم هم بيدهم راهو اللي كانوا معناها مبعدين، خليني نقول مش مقاطعين خاطر مقاطعين الحياه السياسيه، مكرهين على ذلك، لانه ما لقاوش طبقه سياسيه تسمع مليح بالضبط. وتحكي مع الشباب هذايا، ولا هو قوه مقترح الان، ولا اليوم قوه اقتراح. اليوم هذا باهي. انا نتمنى الحملات هذه ما تكونش حملات ظرفيه ولا وقتين، نتمنى يولي سلوك ويولي تقليد معناه يدخل في عاداتنا الكل. بالضبط. احنا حيينا الشباب التونسي، نحيوا شباب قناه التاسعه ايضا، لولاهم ولولا خدمتهم وتعبهم رئيس التحرير سلمى بوراوي، المعد احمد خربوش، المخرج نجيب شلاخي، وزملائنا الصحفيين، زملائنا التقنيين. ما نحبش نذكر اسامي باش ما نعطيش ولا ما نوفيش لكل حد حقه. بلاش بيهم راهو ما نجموش نتحسنوا على المركز الاول هذا، وبلاش بيهم ما نجموش نتقدموا، بلاش بيهم ما نجموش نقدموا لكم الماده الاعلاميه اللي الناس الكل تنتظرها منها. شكرا لكم جميعا، ويعطيكم الف صحه. نواصلوا على كل برنامج رونديفو نوف. يستقبل بعد شويه شوقي الطبيب رئيس الهيئه الوطنيه لمكافحه الفساد. نستقبلوه بعد الفاصل.